إلهي يا ربان عبدتك طاعة وتقوى وإيمانا بأنك تعبد وما دمعت عيناي إلا توسلا وشكرا لنعمك التي لا تحدد وجودي وما يحوي الوجود بأسره رذاذ عطاياك التي ليس تنفد وهبت لنا الدنيا وذللتها لنا فلان لنا صخر وأخصب فادفد وأطلقتنا شكلا وعزما ومنطقا على خير ما نهوى ونرضى وننشد إلهي بعد الذنب جئتك راجيا حنانك يا من تستعان وتقصد وأسألك الغفران رفقا بأضلع من الذعر نار الذعر فيها توقد دعوتك يا ربي دعوتك يا ربي دعوتك يا ربي لتغفر زلتي وما أكثر الزلات حين تعدد فما أنا معصوم ولا أنا قاصد تحديك يا من طوعه اللمس والغد ذنوبي وإن كانت كثارا فادمعي عن توبتي عنها تحن وتنهال. أحسنت بارك الله فيك. الله يحفظك آمين آمين ويحميك ودائما كذا بشوش بطلتك وحسك موفق.